فنانات وفنانين الكروشيه، ازيكم واهلا بكم في قناة لاسا كروشيه. اتمنى تكونوا دايما في احسن صحة واحسن حال. النهاردة الشغل بتاعنا هيبقى على مفرش صغير كيوت جدا، وحاجة كده تشتغليها وانتي زهقانة، عندك بواقي خيط مش عارفة توديهم فين، تعملي بيهم حاجة لذيذة وظريفة جدا، وينفع يكبر يبقى مفرش سفرة، مفرش سرير، نعتبره كوحدة ونشبكها مع بعض يبقى حاجة كبيرة. المفرش وزنه تقريبا 22 جرام، حاجة يعني صغيرة جدا، وقطره 30 سنتي. قطر الدايرة البيضة اللي في النص دي لوحدها 6 سنتي، واشتغلته بإبرة مقاس 2.5، واشتغلت بنوعين خيط. اللون الأبيض ده حلوان أبيض، واللون الأخضر ده ديفا، أليس ديفا. المفرش بسيط جدا جدا، مفهوش أي حاجة، وشغل ممتع ولذيذ، وأتمنى تنفذوه يعجبكم. وطبعا أشوف تطبيقاتكم على الفيسبوك، وسايبه لكم في الديسكريبشن بوكس لينك الفيسبوك، وهستنى أشوف تطبيقاتكم وتفاعلكم معايا على الفيسبوك وعلى كمان انستجرام وهنا طبعا على القناة. أتمنى لكم وقت ممتع في تنفيذه، ونبدأ مع بعض. هحتاج للمفرش طبعا خيط، أي نوع خيط موجود عندك، وهحتاج ماركر وإبرة ومقص. هبدأ باللون الأبيض، وهبدأ دايرة سحرية. لو مش بتحبي تبدأي بالدايرة السحرية يبقى هنشتغل 6 عقدة بداية عادية، 6 سلسلة، وجوه بعد 6 سلسلة هنعمل منزلقة في أول سلسلة، ونشتغل جوه الدايرة دي. هنرتفع سلسلة واحدة سواء في الدايرة السحرية أو في الدايرة العادية، وجوه الدايرة هنشتغل 12 غرزة حشو. دي أول حشو هعلمها بالماركر، اتنين، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12. هقفل الدايرة السحرية بتاعتي، وهقفل بمنزلقة في أول غرزة حشو. للدور الجديد هشد الخيط بتاعي شوية، يعني أرخيه شوية، ما خليهوش مشدود على الآخر بالشكل ده. وفي نفس المكان اللي أنا فيه هعمل تزايد أو 2 غرزة حشو. دي أول حشو هعلمها في نفس المكان، هعمل غرزة تاني حشو، وفي كل غرزة هعمل تزايد. يبقى الدور ده هيبقى بدل ما كان عندي 12 غرزة حشو في الدور اللي فات، هيكون عندي في الدور ده 24 غرزة حشو. طبعا في نهاية الدور هعد الغرز كويس عشان ما يكونش فيه لخبطة. تزايد في كل غرزة.
نعد كده: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. آخر غرزة هعمل فيها تزايد 23 و24 وأقفل بمنزلقة في أول غرزة حشو بدأت بيها. للدور اللي جاي في نفس الغرزة هعمل غرزة حشو واحدة وأعلمها، في اللي بعدها هعمل تزايد 1 2 حشو في نفس الغرزة، التالتة هعمل فيها غرزة حشو فردي، الرابعة هعمل فيها تزايد، وهكذا همشي الدور كله بالطريقة دي: واحدة فردي، واحدة تزايد. دي فردي، اللي بعدها تزايد، فردي، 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 تزايد. فاضل عندي آخر غرزتين، واحدة فردي وآخر غرزة تزايد، بعدها أقفل بمنزلقة في أول غرزة بدأت بيها الدور. للدور الجديد هشد الخيط برضو بتاعي شوية، هرخيه شوية، وفي نفس الغرزة هسحب وأعمل غرزة حشو، وهعلم بالماركر أول غرزة. في الغرزة اللي بعدها هعمل حشو فردي برضو، في التالتة هعمل تزايد، الغرزة اللي جاية فردي، اللي بعدها فردي، التالتة تزايد. يبقى بشتغل 2 فردي، 1 2، التالتة تزايد، 1 فردي، التانية فردي، التالتة تزايد. نخلي بالنا لأن شغل غرزة الحشو بتبقى غرزة ضيقة، وممكن نكون شادين الخيط زيادة فننسى غرزة ما نعملهاش، فنخلي بالنا بالظبط احنا بنشتغل فين. هكمل باقي الدور 2 فردي وواحدة تزايد، لنهاية الدور. فردي،
فردي، تزايد، فردي، فردي، تزايد، فردي، فردي، تزايد، فردي، فردي، تزايد. اخر 3 غرز عندي هعمل اول 2 فردي، واخر غرزة هعمل فيها تزايد، وهقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو بدأت بيها الدور. للدور الجديد هسحب برضو الخيط شوية، مش هرتفع سلسلة، وفي نفس المكان هعمل غرزة حشو، وهعلم بالماركر في اول غرزة. في الدور ده مش هعمل تزايد خالص، وهعمل في كل غرزة، في كل غرزة حشو غرزة حشو فردية بدون تزايد. فهيبقى انا عندي نفس عدد غرز الدور اللي فات بالظبط، مفيش لا زيادة ولا نقص. هكمل كده الدور ده غرزة واحدة في كل غرزة، هرجع لكم. في بنهاية الدور ده قفلت بمنزلقة، ومعايا نفس عدد غرز الدور اللي فات، اللي هو اخر دور عملت فيه تزايد كان عندي 48 غرزة حشو. لسه برضو معايا في الدور ده 48 غرزة حشو، لان عملت غرزة واحدة فردية في كل غرزة، فما فيش زيادة في عدد الغرز. للدور اللي جاي في المكان اللي انا فيه، في نفس الغرزة اللي انا فيها، هعمل هرتفع 10 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هعلم بإيدي على السلسلة 10، وهرتفع كمان 12 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. معايا كده 12 سلسلة بعد 10 سلسلة الأولانيين. هعمل منزلقة في السلسلة 10 اللي أنا كنت معلماها بإيدي، هعمل منزلقة وهمشي في كل سلسلة من اللي جايين منزلقة. بالشكل ده لغاية لما اوصل عند الدايرة الأساسية بتاعتي. وصلت هنا في الغرزة اللي بعد اللي أنا كنت بدأت منها هعمل كمان منزلقة، يعني أنا بدأت من الغرزة دي، هعمل في الغرزة اللي بعدها منزلقة. يبقى العمود ده أو الشكل ده ببدأه في غرزة، بنهيه في الغرزة اللي بعدها بالشكل ده. همشي بعد كده بعد المنزلقة اللي عملتها في الغرزة اللي بعد البداية، همشي كمان 4 منزلقة، 1 2 3 4. في ال5 هعمل برضو منزلقة. ال5 دي هي بداية التكرار أو بداية واحدة تاني زي دي. فهرتفع 10 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12. بعد كده سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10 11 12 هرجع منزلقة في السلسلة العشرة اللي انا معلماها بايدي، وهكمل منزلقات في باقي التسع سلاسل او عملت في العشرة وفي التاسعة والثامنة، وهكذا في مجموعة السلاسل الأولانية اللي بدأت بيها الشكل ده لغاية لما أوصل عند آخر سلسلة. بعد كده هروح على الغرزة التانية بعد اللي أنا بدأت بيها، هعمل برضو فيها منزلقة، وهمشي فراغ بين الشكل ده واللي بعده 4 منزلقة، 1 2 3 4. للشكل الجديد همشي منزلقة كمان، ده بداية الشكل يعني التكرار اللي زي ده. هرتفع كمان 10 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بعد كده هعلم بإيدي السلسلة العشرة، هعمل 12 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 منزلقة في السلسلة العشرة، وأكمل منزلقات في التاسعة والثامنة والسابعة والستة وهكذا لغاية لما أوصل عند الدايرة. هعمل منزلقة في الغرزة اللي هي بعد الغرزة اللي بدأت منها أو ارتفعت منها 10 سلسلة. كده أنا قفلت الشكل ده، وهكرر وهكذا لنهاية الدور بنفس الطريقة. همشي 4 منزلقة، ده فراغ بين الشكل ده واللي بعده. عشان أبدأ الشكل الجديد همشي منزلقة كمان في ال5، وهبدأ وهنزل أعمل منزلقة في ال6، وهكذا لغاية نهاية الدور بعمل نفس الشكل.